اول شيء بدي علبة نوتيلا، وبجهز صحن عليه ورقة زبدة، وبلش باخذ مقدار المعلقة هيك بهالشكل هذا، بسم الله، وبنزله على الصحن وبطبقهم، بسم الله. ومن بعد ما عملناهم كلهم بهالشكل، هلا بحطهم بالفريزر لمدة ساعة. وهلا بدي زبديه، وبنزل معلقه زبدة كبيرة، بسم الله، وبنخفقها كثير منيح، بسم الله. ومجرد ما نوصل لهذا القوام، هلا بننزل 3 معالق كبار من السكر البني، بسم الله. وبدي رشه ملح ومعلقة صغيرة من الفانيلا السائلة، بسم الله. وبنخلط كثير منيح، بسم الله. وبنلحقهم ببيضه، بسم الله. وكمان بنعطيهم خفقه مرتبه، بسم الله. وهلا بزبديه ثانية بنزل عليها بكاسه كبيرة طحين، بسم الله. وبدي معلقه كبيرة نشا، بسم الله، ونص معلقه صغيرة بيكربونات الصوديوم، بسم الله. بعطيهم خفقه منيحة. وهلا بنجيب مصفاي ونحطها على الخليط الاول ونبلش ننخل الطحين، بسم الله. وصار وقت شغل الايد. هلا بدنا نعجن كثير منيح، بسم الله. ومجرد ما تماسكت عنا العجينة بهالشكل، هلا بننزل عليها 100 جرام من حبيبات الشوكولا، بسم الله. وبنخلطه مع العجينة كثير منيح، بسم الله. وهيك العجينة صارت عندنا جاهزة، ما معنا غير نغطيها ونحطها ساعة بالبراد. بنجيب النوتيلا من بعد ما جمدت، وبنجيب العجينة من بعد ما صار لها ساعة بالبراد، وبنجهز صينية الفرن وعليها ورق زبدة. وهلا حبلش اخذ بمقدار معلقه كبيرة من العجينة بهالشكل هذا، بسم الله، ونبلش بنمدها بايدنا بهالشكل هذا، بسم الله. هيك صارت ممتازة. هلا بناخذ حبه نوتيلا وبنحطها بقلبها وبنسكرها، بسم الله، وبندورها بهالشكل. وهيك الحبة صارت عندي جاهزة. هلا بنصفها على الصينية وبنعملهم كلهم بهالطريقة. وهيك الصينية صارت جاهزة. اهم شيء يكون في مسافة بيناتهم لان لسه بدنا ينشفوا. هلا بندخلها على الفرن درجه حرارة 180 من فوق ومن تحت لمدة 15 دقيقة. وهيك الصينية من بعد ما جهزت معنا بدنا نعيفها بس شغله 10 دقائق لحتى ترتاح. وهلا بنسمي بالله وبندوق. تعي انت لعندي لهون، بسم الله. يا سلام، منظر بياخذ العقل، بسم الله. الله الله. رهيبة بكل معنى الكلمة. هاي الكوكيز اللي على كيف كيفك.